عرفتي شحال من مرة عاودت هاد الفيديو هذا؟ وما يمكنش اصاحبي، وتا انت غتكون بحالي عاودتي مرة ما جوج. ما فهمت هاد النوع هذا عندهم في واحد الدوله عندهم بحال هاد النوع هذا، شو كيداير وكذا. البنات عندهم هما اللي كيشدوا البومبات، يخدموا بهم، تيخدموا فيهم، وراك عارف انت تشوف الطريقة كيفاش كيخدموا، كيفاش كيجروا ال clients، كيفاش كيجذبوهم. شوف اش غيدير، شوف عقلك غيحبس كما حبس عقلي انا. ما يمكنش، راه حتى في الخيال ديالك ما غديرهاش. الاخر من بعد 10 سنين وهي مشله، وهي ما كتحركش رجليها بزاف، جابوها لهاد السبيطار اللي موفر لهم كل شيء وتيلبيو الطلبات ديالهم كل شيء في هذيك الدوله. شروا ليها هاد الروبو هذا ولا ما تبرعوا ليه، عطاوه ليها فابور، حيت باين ديك الدولة كدير الخير. شوف اصاحبي للفرحه اللي فرحات اصاحبي. هاد الروبو ما كيطيح ما والو، ما يمكنش يطيح، تتحركوا بديك اللعب. وسبحان الله، الدولة هادي اصاحبي فيها هاد السبيطار هذا واعر اصاحبي. هاد السبيطار فيه كل شيء، موفرين لهم كل شيء، كل شيء كاين. شي انت تحتاج شي حاجة تاخذها في البلاصه، ما تسناش ولا تبقى مقصوم، وجهك مقصوم وتبقى واقف كتسنى، ما كاينش. ما عندهمش ال sécurité في الباب هذا باش نكونوا فاهمين. عاوتاني غادي نقول دوك باردين الكتاف، دوك اللي كيسبوا عباد الله في les commentaires، ها هي بنت خدامه في ميكانيك تضرب تماره في بلاصتك بارد الكتاف، واللي حاضي بنادم كيسبون في عباد الله. شو البنت، شو البنت، شو البنت اصاحبي، خدامه في ميكانيك في البلاصة اللي خصك تكون فيها انت. انت اللي كتهز التليفون وكتبقى تسب في عباد الله وما دايرش تصاورك وكدير profil privé وكتدخل عند عباد الله les commentaires ديالهم، الفيديوهات ديالهم، تبقى تسب فيهم. بنت صاحبي خدامه صاحبي في الوقيته اللي انت كتسنى ماماك تعطيك الفلوس، ها هي بنادم صاحبي خدامه كتضرب تمار، كتجيب حلال وفرحانه وناشطه وبنت.